جديدة من سلسلة فيديوهات منصة ستورينو. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون حول واحد التطبيق جديد اللي هو لايف تشات. اكيد اي واحد كيدخل ان سيت ويب بيان سور كيقرا جميع المعلومات اللي باغي يشوف على لو برودوي ولا على داك لو سيت، ولكن دائما كيكون عنده بعض التساؤلات. مثلا نقدر ما يكونش شاف في لو سيت ويب ديالكم شحال المده ديال التوصيل، ماشي ديما كيمونسيونيوها مثلا لي فوندور. دونك مثلا غادي يبغي هذا لو فيزيتور هذا يعرف شحال المده ديال التوصيل ديال المنتج ديالو قبل ما يشريه، ولا يبغي يدير مقارنه في الاثمنه، يعني يبغي يسولكم واش كاينه دي بروموسيون ولا واش كاينه شي حاجه، ولا يبغي يعرف شنو هما لي زيفي ديال داك المنتج عليه، مثلا سورتو الا كان ان برودوي اللي كيتستعمل على البشره، ولا اللي كان الا كان برودوي كيتكال ولا شي حاجه بحال هكذا. دونك اكيد كيكون دائما لو فيزيتور عنده بعض التساؤلات ولا بعض الاسئله اللي كيبغي اجوبه عليهم، وكيخليوه يشك واش يكمل لاشا ديالو ولا لا. في هذا لوكا هذا شنو كيدير؟ كيقلب على اي وسيله باش يتواصل معكم. دونك اقرب وسيله باش انه يتواصل معكم بيان سور هي انه كيقلب على لايف تشات، يعني كيقلب على شي بوطون اللي كليكي فيه ديريكتومون ويسولكم على اي سؤال بغا. داكشي علاش اجوتينا لكم في لا بلاتفورم ستورينو هاد لابليكاسيون هادي اللي هي ديال لايف تشات. دونك كتدخلوا ليها نورمالمون بحال هكا كتكون لابليكاسيون في الداخل في الكونفيغوراسيون. كاينين هنا بعض المزايا ديال لابليكاسيون تقدروا تقراو عليها اكثر. من بعد كنديروا جيت اب، كنختاروا لو ستور اللي بغينا اكتيفيو فيه لابليكاسيون. دابا انا مكونيكتيا، سينو نتوما غادي يبان عندكم هنا واحد لاسباس ديال لوغين، يعني يعطيكم ديروا الايميل والمود باس ديالكم، عاد كتختاروا لو ستور. غنديروا جيت اب انستال. سي بون دابا تانستالات، غادي نلقاوها في لا بارتي ديال لي زابليكاسيون. غنجي هنا ناكtualiser. دونك كما كتشوفوا ها هي غادي ندير ليها اكتيفي. اون فوا اكتيفي غادي ندخلوا لابليكاسيون ديالنا. كما كتشوفوا قبل ما نديروا الكونفيغوراسيون ديال لابليكاسيون ديالنا ضروري كيطلب لينا هنايا واحد داتابيز يو ار ال. هاد داتابيز يو ار ال لاش كيليق؟ هو لو لين ديال الفاير بيز اللي غادي نوريكم باغ لا سويت منين غادي تجيبوه. هاد الفاير بيز هو واحد لو سيرفيس ديال جوجل اللي كيمكننا انه يتانغيستراو فيه دوك لي ميساج بيننا وبين لو كليون ديالنا. يعني غادي نمشيو دابا لا بارتي ديال الفاير بيز باش نوريكم منين غتجيبوا هاد لو لين هذا وكيفاش غديروا لا ليزون بين الداتابيز ديال جوجل وبين لابليكاسيون ديالكم. دونك غندخلوا firebase.google.com get started. غادي نجيو نكرييو ان نوفو بروجي، غنسميوه باغ اكزومبل لايف تشات. سي بون غادي ناكسبتيو لي كونديسيون ديال جوجل بيان سور. غنديرو كونتينيو، نديزاكتيفيو لا بارتي ديال اناليتيكس باسكو ما غاديش نحتاجوها غالبا. دونك غادي نديرو كريي ان بروجي. هنا غادي نتسناو بوندون لا كرياسيون ديال لو بروجي في الفايربيز. من بعد ما كيتكري عندنا لو بروجي كنجيو هنايا باش نكرييو اون باز دو دوني، يعني غنكرييو ريل تايم داتابيز. دونك غادي نجيو ريغل، كنديرو ان بتي شونجمون هنايا، كنديرو true read و true لا بارتي ديال write. علاش كنديرو هادو؟ باش كومسا كنعطيو لاكسي لو ستور ديالنا اللي هو لو ستور مثلا ديالكم، باش انه يوصل لهاد الداتابيز باغ لا سويت، يعني باش يوريكم لي ميساج اللي تانغيستراو فيها من عند لي كليون ديالكم. غنديرو بوبليي. اون فوا بوبليي غادي نرجعو لا بارتي ديال لي دوني، كناخدو هاد لو كود هذا وكنجيو لو ستور ديالنا فين غادي نافيشيو. دونك من بعد ما كنديرو هنايا لو لين ديال الداتابيز غنجيو هنايا نكتبو السميه ديال الستور. هنايا كنأكتيفيو فيرست مساج، يعني شنو هو الميساج الاول اللي غادي يبان لو كليون ديالكم.
هنا الميساج كديروا بيان سور على حساب اللغه اللي مختارين نتوما في الستور ديالكم، كل واحد كيدير ان ميساج بيرسوناليزي على حساب الناس اللي باغي يهضر معاهم، يعني على حساب لي فيزيتور ديالو. من بعد كاين هنايا required fields، يعني اش يعني شنو هما الحوايج اللي ضروريين بالنسبه ليك انت، ضروري يديرهم لو كليون. اول حاجه كتكون كوشي باغ ديفو هي لو نون ديالو، هنايا غادي نكتبوا ليه مثلا نون. عندنا سوا ليميل، تقدروا تكوشيو ليميل الا بغيتو ضروري ليميل، سينو نقدروا نديرو غير الفون نمبر. هنايا كتكتبوا في الداخل غير لي تكست اللي غادي يبانوا عند لو كليون. من بعد غادي نديرو سيف. ملي كيتسيفا كتحل عندنا هنايا لا كونفرساسيون. غادي نجيو لو ستور ديالنا كما كتشوفوا هنايا في لو ستور كتاجوت عندكم هاد ليكون ديال لايف تشات. غادي كليكي فيها لو كليون، كيدخل لو نون ديالو و بيان سور لو نيميرو د تليفون. ديجا حنايا دايرين فيه اكزيجينا فيه يكون 10 الارقام، دونك ضروري الا دار قل من 10 ولا اكثر من 10 الارقام ما كيدوزوش ليه. غادي نديرو ستارت. اون فوا كيدخلهم كيبان عنده لو ميساج هنايا اللي كنا درنا ميساج داكي، يعني بونجور كومون جو بو فوز ايدي. نتوما بيان سور كديروا الميساج اللي بغيتو. لو فيزيتور ديالكم كيكتب لكم ميساج كيصيفطو. الى رجعنا لهنايا كما كتشوفوا عندنا لو ميساج الجديد اللي هو هذا سالو. نقدروا نجاوبوا لو كليون ديالنا. دونك كما كتشوفوا كيبان عندنا لي ميساج. دونك بحال هكذا كيبقى لو كليون ديالكم ولا لو فيزيتور كيصيفط لكم من لو ستور، وانتم بيان سور كتجاوبوه من لا بارتي ديال لادمين، يعني كتوليو تدخلوا ديريكتومون لابليكاسيون ديال لايف تشات، كتلقاو فيها لي ميساج اللي خصكم تجاوبوا عليهم وكتجاوبوا لي كليون ديالكم. دونك هادشي اللي كاين فيما يخص لابليكاسيون ديال لايف تشات. نتمنى الا عندكم دي كيسيون ولا شي حاجه ما واضحاش في لابليكاسيون تقدروا بيان سور بحال ديما تكتبوها لنا في لي كومونتير اولا تكونتاكتيو لو سيبور تكنيك ديالنا باش نشرحوا لكم اكثر. سينو الا مازال عندكم شي لبس ولا شي حاجه ما واضحاش في منصه ديال ستورينو، ولا تو سامبلومون بغيتو شي موضوع عنده علاقه بالمنصه ولا عنده علاقه بالتجاره الالكترونيه نناقشوه ونديروا لكم فيه دي فيديو مخصصين، تقدروا تخليوهم لينا في الكومونتير.